ابشع شي يكون اللي عم بحاورك رفيقك. اسمي حسن قطيش، خريج كلية إعلام الجامعة اللبنانية، وماجستير أدب عربي كمان بالجامعة اللبنانية. لو ما الكشاف بحس ما كنت أصلا هلا قدامك يعني. أعطوني دور هيك، عرفتوا هذا اللي بيقعد ورا وقتها جبت هيك عوينات رفيقي كان معه 10 ب13 هو، كانش في وقتها يضغطوا للإزازة، فطلع كتير الشكل مضحك، وقالوا هذا الشاب اشبه شي بعقلاته يعني. بعدين صاروا خلوني انا اكتب له السكتشات. كل واحد عنده طريقته يعني. هلا في شي مش منيح، عادة اللي بيكون كتير بيكي يعني بيلحق الواحد على الشغلة وبيتمسخر على كل شي. الشغلة منيحة، بس في إلها جانب إيجابي إنه بصير قادر الواحد يعني ملاحظته وقدرته على الملاحظة بتصير كبيرة، وبالتالي أي شي حواليه بصير معه بالنهار بيسجله عنده وبيستفيد منه لبعدين. بيي هيك، بيي كتير يعني بيعلق على الصغير والكبيرة بطريقة ساخرة كتير. موضوع الكوميديا بالذات متعلق بتجربة الشخص، يعني بيئته، محيطه، كيف هو ربي، أهله مهضومين، محيطه في حدا مهضوم فيهم، مأثر بخاله مثلا والله هيك فلتة، بيرجع بعدين مشاهداته، يعني هو شو كان يحضر وهو صغير، وبرضه كمان هذا متعلق بكل شو كانوا يحضروا أهله. وبتبلش وين بتبلش بالمدرسة، مسرحك الأول هذا بيكون جمهورك الأول، رفقاتك بالصف، زدت شغلة يضحكوا، بتعرف انك هون انك مهضوم مثلا، عرفت كيف؟ هيك بفكر كنت يعني. ميزة ما بعتقد في ميزة، ما في ببالي ميزة، يعني ميزة كلمة إيجابية. في صعوبة يعني، في شيء بتخلي الكوميديا تختلف عن باقي الشغل، هو الجهد. شوف في جهد كبير بانك تطلع شيء كوميدي، خاصة إذا عندك أنت فن رسالة، أو في عندك بدك تقدم قيمة، وبنفس الوقت بدك إياها تطلع بتضحك. هودي مع بعض صعبين، لأنه الجمهور تعود على نوع من الكوميديا مش كتير نحن بنعرف نعمله يعني. بين السوشيال ميديا والمسرح، على الصعيد الشخصي كشغف المسرح، وهيدي كل حدا بتلاقيه بتسأله بتقول له المسرح ولا الكذا، بيقول لك المسرح. ليش؟ لأنه في علاقة مباشرة مع الجمهور، بالتالي التأثير أكبر، جمهور أصغر بس التأثير أكبر. زائد في شحنة بفضيها الممثل على المسرح، وزائد انه هو عنده تحدي دايما انه يطلع بنفس الاداء بنفس الاحساس كل مرة، ولا اوقات مطلوب منه يطوره مع كل عرض. المسرح اللي بيميزه انه الجمهور عم يعطيك الفيدباك مباشرة. على السوشيال ميديا على رأي صاحبنا بيكون انت عامل الفيديو كل شيء، بس في برغشة على كتفك الشمال، فواحد كومنت يكتب واحد انه والله في برغشة على كتفك الشمال، بتلاقي العالم كلها ايه والله ليك والله في برغشة هيك. الجمهور بيتأثر باللي حده، بالمسرح لا، بتاخده تلقائي عفوي، فبيكون أصدق. كان عندي هيك هواية، بتحكي بعمر 6 سنين 7 سنين، اني اجيب غنية هيك مثل بيتي بابا نويل وغير لها كلمات، اركب عليها قصص يعني. وضلت معي. وبالنسبة للحن، كل كتاب قراءة اشتريه السنة مع السنة الجديدة، أول شغلة أعملها فوت شوف المحفوظات اللي فيها ولحنهم كلهم، عرفت كيف؟ فعندي إياها كمان من أنا وصغير. فلأنه المسرح أبو الفنون، وفي كل أنواع الفن فيك تقول يعني، في كل شيء. فالموسيقى والأداء الصوتي اللي بيقولوا له بالمسرح المونولوج، هو مش غنية، هو بلش مع المسرح اليوناني اسمه مناجاة، اللي هو حديث مع الذات يعني، بس كانوا يحكوا حكي. مع التطور الموسيقى وتطور صار هذه الكلمات تنقال ملحنة، هو مونولوج. ما بحب سميها كتير غنية مسرحية يعني. وصرت يعني هيدي القدرة فرغها بالمسرح كمان، يعني اكتب ولحن.
في مسرحية اسمها مش راكبة، هي بتحكي عن الوطن اللبناني، وكل شخصية بتمثل شريحة من هذا الوطن. فبيقولوا فيها لو فينا نرجع على الماضي ونصلح كل اللي كسرنا، ونحاول هالزمن نراضي تنعوض كل شي ضيعنا، حاجة الفرقة فينا عادي ولا مرة عرقية تجمعنا، كل واحد على غيره قاضي، ما عاد للحرية معنا، وأجيال تسلم أجيال وتحفظها هالموال، ما رح يتغير هالحال وهالحال هو غيرنا. أكيد بالمسرحية، يعني المسرحية كتابة المسرحية بشبهها بمخاض، ولما تولد المسرحية عن جد بتحس هذا الإحساس تبع إنه هذا التعب ما بعد الجهد الكبير صدقاً هيك. السكتش مش حقول إنه والله شغلة عادية، أوقات لا، في سكتشات بتاخد وقت، أوقات في سكتشات بتطلع دغري، بس هو سكتش يعني هو لوحة. في بعض الشروط اللي المفروض تكون بالفيلم القصير، بالفيلم الطويل، بالمسرحية، مش لازم كتير تكون متوفرة بالسكتش. يعني هلأ مثلا أنت بتلاقي أشخاص مثلا بيعمل دور مرة ودقنه بعدها طالع، ما بتلاقي حدا من الجمهورية دقنه بعدها طالع، ما حدا بيقول له هيك. ليه؟ لأنه هذا خلص في مثل عقد معمول بين المشاهد وخفي، يعني مش معلن إنه هذا سكتش، وبالتالي أنت في قصص أنت ما بتحمل همها بالكتابة، بأوقات بالحبكة يعني. ولأنه كوميدي الموضوع بيصير أسهل، بياخدوها بالمزح المشاهدين. لا، المسرح أكيد أصعب. هلا هو كل شيء بالأداء الصوتي إيقاع، بس الكوميديا الإيقاع يعني بيأثر فيها أكتر. أوقات نفس الجملة إذا في سكتة أقل من يعني يمكن كم جزء من الثانية بين الكلمات حتضحك، إذا قلت أثناء نفس واحد ما حتضحك. هالقد الموضوع دقيق، إنه والله حدا ناصح وعم يشرح له لرفيقه إنه والله أنا بده يعترف لوحدة بحبه بس مش قادر. بقول له هذاك عم بيعاتبه، ليش مش عم تعترف لها؟ بقول له يا خيي كل ما اشوفها بضعف قدامها، ما عم بقدر. هو في فرق بين انه يطلع فيه هيك يسكت، بس يقول له لما اشوفها بضعف قدامها، يطلع هيك يعمل هيك سكتة بسيطة، بيقول قديش صار لك مش شايفها وليه؟ اوكي. فرق ما يقول له دغري وراها وانت قديش صار لك مش شايفها. هيدي السكتة بتعمل عم يضحك. بتعمل ردة فعل أحسن أقوى يعني. شوف، نحن جماعة المسرح أكتر شيء أصعب مواقف بتصير معنا لما يكون أنت ميت لك عزيز مثلا بنفس النهار أو قبل بيوم وعندك عرض، والمسرح يعني التزام، بدك تروح تعرض ونحن بنقدم كوميدي يعني. كثير تجربة. هلا لأنه بتفرغ شحنة ممكن تستفيد النفس الإنسانية يعني. بس إنه قبل العرض يمكن أول ما تطلع آخر شي خلاص بس تعيش الشخصية بتنسى.